يا مرحبا بالمتابعين الكرام، يا مرحبا فيكم. الله يسلمكم ويعافيكم. هذا أحلى منظر عندي. مو بلازم الماي غزير، خفيف، وتحطونه في الشمس. إذا في البرد تحطونه في الشمس يبدل ريشه، ينظف عمره. حطيه. جزاكم الله خير. شوفوا هذا البلبل الاسترالي. كبر لكم. هذا البلبل استرالي جميل. إن شاء الله يتعود شوية إن أشوفه خواف زيادة من اللزوم. حبيبي بدوي بدوي. الله يسلمكم يا حبايبي. شوية عندنا برودة، لكن أنا أحط لهم في الشمس. يا مرحبا بالمتابعين الكرام، يا مرحبا بكم.